هذه هديه، هذه راهي تمنم يا جماعة من عند la clinique والعريس. هي في الحقيقة normalement ما تكونش تكون مليون باش تتعشى. هذه 800 من عند الصحة. ايوه هذا كان يزيد يكون 850 تقدر العريس والشطحه والقعده. العريس قال لك حتى انا نعوجها نعلبوها نحلوه، زيد 50 ولا 900. هاي 50 عمو 50. ايوه ها مليون. اسمع مليون وين دوكا وكل ست حب مليون. تعرف البارحة ميسي واش دار؟ نولي لك ماهوش ميسي، نولي سير خميسي، خاطر انا ما نجمش نمشي ميسي، نجي سير خميسي. هذه شوف حلاوة، حلاوة حتى يموت على المرسخ. ولا صح. عباس قال لك احنا في العرس ما احناش في السطاط. كان شوي مليح والله غير مليح. اسمع حلاوة وربي يخليك حلاوة ان شاء الله. هاي توش يا حلاوة. اسمع قال لك الرسم نتاع الصحراء نتاع الطيوان وهذو الكل انتم ما تخدموش حلاوة عندكم. ربي يخليكم لبعضكم بعض. احسن، وين هو احسن بن جميل؟ في خاطر احسن بن جميل والمازدا، احسن بن جميل والمازدا. وين هو الاحسن هذا؟ لا ودي ما حبش يجي كرهني انا والله. هاي استنى، هاي هديه. اسمع هاي تحسن. ها هاي يا بابا عمار، ها جات منا، انت من هنا جات منا. 1,250,000 من عند العريس وحبابه واصحابه. اسمع وهذه زيادة 350 بعد المليون، زيادة العريس وحبابه والشطحه والكومبانيه والعراضه. مرحبا بالناس بن طابوش. كاين بن طابوش الفوق ولا الاول؟ مرحبا بكم في مدينة الحمام. يا سلام يا حلاوة. اسمع العبوا 400 410 بعد المليون، 1,400,000. مرحبا بالناس بن طابوش، ناس البوليس الفيوش بوعادي المنشور، هذيك الطريقة هذيك ما نجمش نسميها تاع عمي دراجي، هذيك تاع سبتي زيتوني وعمي دراجي ما نسميهاش هذيك، من بعد نقول لكم.